رؤوف، مرحبا بك على رياض العرب. مكشخ ولا clubiste؟ clubiste. clubiste، مرحبا بك. باش نبعدوا شويه، مانيش باش نحكيو على النادي الافريقي بما انك clubiste، لكن باش نحكيو على البطولة العربية اللي احتضنتها مصر. كيفاش شفت البطولة العربيه؟ كيفاش شفت الفرق؟ شكون الفريق اللي عجبك في البطولة هذه، بما انه شفنا فرق ما نعرفوهمش لكن عطاو مستوى كبير برشا؟ إيه، اكيد. اللي عجبتني الاهلي، الترجي زاد. اما البطولة العربية يعني كان ثم باش تهزها الاهلي يعني. لكن نشوفوا غدوه نهائي بين فريق تونسي وفريق اردني. شكون المرشح؟ ما نحكيوش بالعاطفه bien sûr، مانيش باش نحكوا حتى شيء، لكن بالنسبة لك انت كيفاش شفت البطولة العربيه؟ شكون اللي ترشحوا باش يهز البطولة غدوه؟ ترجي. ترجي؟ ترجي. ترجي، ولا برافو. لا، هنا طلع clubiste. يمشي ويحكي بالعكس. هذه هي الروح الرياضية بالحق. تتمنى كونك بما انك تونسي تتمنى تتمنى تهزها الترجي خاطرنا توانسه. منتخب تونسي هذيك تكور. تشوف به تشوف الورقة الحمراء نتاع طه ياسين الخنيسي تاثر شوية على الترجي الرياضي التونسي ولا لا؟ بالتاكيد. شكون اللي نجم يكون يعوض ياسين؟ هيثم الجويني، هذاك باش يصير. والتكهن بالنتيجه؟ تكهناتك بالنتيجه؟ اي، الجويني زاد راكل الخنيسي كذلك. اي، قداش تكهن؟ التكهن، score. تاع واحد بلاش، اثنين بلاش هذيك. شكون باش يماركي؟ الجويني، هيثم الجويني. بما انك عاشق للهيثم الجويني. هيثم الجويني. شكرا ليك وشكرا على الروح الرياضية نتاعك وبرافو.